يا بدر جهز عزبتي وافحص الجيب، من يوم طاح الخير ماني بقاعد، يومي سمعت اخبار كسابة الطيب، كتبت معروضي طلبت التقاعد. إن وافقوا ولا ترى جاز ما غيب، عن العلوم تصير حصة قواعد، نبي المكان اللي تفرق عن البيت، تقرب مسافات الطريق وتباعد، تقرب مسافات الطريق وتباعد. من فوق جيب لا انطرق كنه الذيب، يا محلا ممشاه نازل وصاعد، بين الفياض اللي كما ريحة طيب، والجو مشمس عقبها التاني راعد. يا بدر جهز عزبتي وافحص الجيب، من يوم طاح الخير ماني بقاعد، يومي سمعت اخبار كسابة الطيب، كتبت معروضي طلبت التقاعد. اسمع لابن هذال ومحمد الذيب، والهجري ولا لفهد المساعد، مع الرجال مكملين المواجب، وقت الرخا والمستحيل انت ساعد، وقت الرخا والمستحيل انت ساعد. مع الرجال مكملين المواجب، وقت الرخا والمستحيل انت ساعد، ابعد عن اهل الشوشره والشواذيب، لا تشوف عيني مخلفين المواعد. يا بدر جهز عزبتي وافحص الجيب، من يوم طاح الخير ماني بقاعد، يومي سمعت اخبار كسابة الطيب، كتبت معروضي طلبت التقاعد.